السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقط في عجالة أود أن أقول لكم يعني أن هذا الفيديو الذي سبحان الله صار له أكثر من سنة ونصف أو حتى سنتين، يعني من بداية الابتلاء هذا الذي حل بالأمة. وأنا أود أن أشارك معكم يعني تجارب وخبرات في علاج الزكام بكل أنواعه، خاصة الحد منه وأنتم تعلمون ماذا أقصد. ففي البيت بأمور طبيعية جربها كثير من الناس والحمد لله عولجوا واستفادوا. فهنا بإذن الله سنتشارك هذا الأمر معا. بداية هو أول شيء هو التوكل على الله وعدم الخوف، لأنه أي صعوبة كما تكلمنا المرة الماضية عن الخوف وتأثيراته على الجسم وتأثيراته على كرية الدم البيضاء وعلى الجسم ككل وعلى المناعة ككل. فمن الأمور التي تجعلك إنسان ذو مناعة قوية أن تكون مؤمنا بالله، وأن تتذكر أن مناعتك الحقيقية هي الله سبحانه وتعالى، وأن الله إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ويقول لك ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي. ما دامك مسلم، ما دامك مؤمن موحد، أي شيء إن كان بلاء قد يأخذك من هذه الدنيا فيعتبر شهادة، وإن عشت بعده ستعيش بإذن الله إنسانا صابرا محتسبا مؤمنا. وكما تعلمون جميعكم أن نسبة الشفاء هي أكثر من 90%، وأن الغالبية التي تموت حاليا تموت بالخوف والرعب والقلق، ثم هو أجل. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. طيب نبدأ مع بعضنا بإذن الله. قلنا أول شيء الأذكار والرقية، لأنه صراحة هذه لازم أول حاجة نبدأ بها، لأنها الحمد لله بفضل الله خاصة في هذا الابتلاء الأخير وهذا الزكام الحاد الأخير الذي أصاب الأمة، والله العظيم أنه علاجه بالرقية يؤتي أكله بطريقة سبحان الله، وكأنه شيطان يمس الإنسان، وكأنه عدو من غيرنا سبحان الله العظيم، وكأنه جند من جنود الله، ثم سلاح بيد الغير. لعل الله سبحانه وتعالى بالقرآن يداويه بطريقة سبحان الله غريبة، يعني ولو أنه لا نعجب من أمر الله. أيضا الصوم مهم جدا جدا جدا، جربوه أناس يعني تقريبا يعني بعدها مباشرة رأوا الشفاء بفضل الله، أو حتى لم يستطع الصيام لعذر أو لسبب معين، فعلى الأقل أن يباعد بين فترات الأكل، وأن لا يأكل أمور يعني صعبة في الهضم، وأن يكثر من الأشربة التي سنذكرها بإذن الله. أقصد بالأشربة هي شاي الأعشاب أو تيزان اللي نصنعوها في المنزل. أذكار الصباح والمساء بأن خاصة نركز على آية الكرسي، الإخلاص، الفلق والناس 3 مرات، آية الكرسي مرة واحدة، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق 3 مرات، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات. هناك أيضا دعاء سيد الاستغفار كلنا نعلمه، والأدعية مثل اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام، اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. هذه من الأدعية الجامعة التي قالها النبي صلى الله عليه وسلم، الذي أوتي جوامع الكلم. أمر آخر هو نركز عليه هو العسل وزيت الزيتون، يعني نخلط العسل مع زيت الزيتون مع بعضهما سبحان الله، يعني مرطب للقصبات الهوائية، وفوائده لا تعد ولا تحصى ما شاء الله. ولما نلاحظ أنه سبحان الله بغض النظر عن فوائده الكثيرة التي لو كانت بحثوا عليها تروا كمية الفوائد اللي فيه، نرى ذكر هذين الأمرين في القرآن، زيت الزيتون والعسل، مذكورين على أنهما يعني أمر فيه شفاء للناس، وأمر يخرج من شجرة مباركة يعني تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. فهذه من أول الخطوات، يعني الإنسان تأكله دوريا، يعني تستخدمه دوريا، كل مرة شيء، كل مرة ملعقة تخلطها مع ملعقة عسل مع ملعقة زيت زيتون، تخلطها جيدا ثم يعني تبلعها. رائعة جدا جدا، نجربوها بإذن الله. أيضا من الأمور المفيدة لا ننساها
هي التوبة والاستغفار كالعادة في أي ابتلاء في حياتنا، وكما أوصيكم دائما. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. بمعنى أن الإنسان يتذكر أن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وأن الراحة والأمان والهدوء الذي كنا نعيشه يوما ما لعلنا كفرنا بأنعم الله فأذاقنا الله لباس الجوع والخوف بأمور لا ترى بالعين، من أمور لا ترى حتى بالعين المجردة. فنسأل الله أن يرحمنا برحمته وأن يجعل هذا الابتلاء من الأمور التي تعيدنا إلى ربنا فنتوب، فلعل الابتلاء هذا يرفع عن أمة بأكملها وليس علينا فقط. أيضا أمر مجرب وقد سألت قبل أن أريده لكم هنا، هو عن دعاء الخوف من ذوي السلطان. وكما تعلمون أن هذا الجندي هو يعني كما تلاحظون هو يحسب من ذوي السلطان، لأنه رغم أنه إن كيد الشيطان كان ضعيفا، لكن رأيتم ماذا فعل بالكون، كيف أغلق المساجد وكيف فعل الأمور كلها التي رأيناها في حياتنا في هذه الفترة. وخاصة أن هذا الدعاء يشعرك بضآلة حجم العدو وأنك بالله ومع الله دائما منصور. الله أكبر الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان أو أمتك فلانة وجنودها وأتباعها وأشياعها من الجن والإنس. اللهم كن لي جارا من شرهم عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. شوفوا يعني قوة هذا الدعاء وكمية التوحيد التي نلمسها فيه. لكن من المهم أن لا نتناقله على أنه الدعاء كما تعلمون تلك دعاء الزكام الحاد الذي يمر حاليا، رجاء يعني احنا قلناه كمشاركة وكدعاء يعني نستأنس به، لا أن نتناقله على أنه دعاء هذا البلاء، فنبتدع في دين الله من حيث نريد الإصلاح. أيضا عصير البصل نقوم بتقطيره في الأنف، نقوم ببشر بصلة ثم نأخذ العصير بداية في الأول يعني نجرب نضيف لها بعض الماء النقي، ثم تقطر في الأنف بقطارة بتريث لأنه رائع للجيوب الأنفية لألم الرأس وغيرها من الكثير من الأمراض. أو إن لم تستطع فعلى الأقل نقوم ببشر بصلة أو نقطعها دوائر ونضعها على الجبهة. نقوم بشم البصل أيضا إن لم نستطع تقطيره، كما نضعها على الأرجل أيضا. أيضا من الأمور المهمة أيضا في حالة الحمى يعني الباردة يعني القشعريرة هذيك، نقوم بخلط القليل من زيت النعناع مع فازلين أو أي دهن أو زيت زيتون حتى، ثم ندهن الجسم به وندهن يعني جوانب الرأس والجبهة وغيرها، ثم نتغطى يعني بدفء يعني لدرجة أنه الإنسان يعرق. رائعة رائعة رائعة. أو أيضا بعض الناس قاموا بها بوضع عصير البصل أيضا وغطاه عليه، رائع. أيضا خلطة رائعة للتنفس والقصبات الهوائية وغيرها، الجهاز التنفسي ككل، كما أنها مفيدة أيضا للصحة النفسية. نقوم بخلط عرق سوس زائد اليانسون اللي هو حبة حلاوة، زائد البسباس، زائد اللي هو الشمر، زائد بذر الكتان، ثم تطحن، ثم يؤخذ منها ملعقة مع ماء مغلي تصفى وتشرب. أيضا ندرب حاسة الشم بشم القرفة والقرنفل وغيرها من الروائح الطبيعية، كما أنها أيضا مفيدة بإذن الله في الشفاء. الغرغرة بمنقوع حبة ثوم، يعني نقوم بقسم حبة ثوم إلى نصفين ونسكب عليها ماء ساخن يعني يغلي، ثم نتركها يعني ماء ساخن حتى ماشي مهم يغلي، ثم نقوم بالغرغرة بهذه الحبة. كما يمكن أيضا استخدامها كتقطير في الأنف، لكن عصير البصل أفضل. أيضا من الأمور المفيدة شراب القرنفل، أيضا بذور الكزبرة ملعقة في كأس ماء ليلة كاملة ثم تصفى وتدفأ وتشرب،
ثم ننتظر نصف ساعة قبل أن نأكل أي شيء على الأقل يوميا. لكن ملاحظة لمن يعانون من انخفاض السكري هي من فوائدها أنها تخفض السكر في الدم. فاللي ممكن عنده مشكل مقاومة أنسولين أو عنده يعني مرحلة ما قبل السكري يكون يعني يحتاط في هذا الأمر، يعني يبدأ بتدرج. أيضا نأخذ ماء مغلي نضع فيه قطرات من زيت النعناع الكابتن إن وجد، وبعض من زيت القرنفل، ونترك هذاك البخار يعني يصعد في أنفنا، رائع لتنظيف القصبات الهوائية، ويعني شعور مباشر يعني في نفس اللحظات تشعري بروعته. أيضا الشيح أثبت دراسات عن فوائد في دراسات عن فائدته في مقاومة الالتهابات والفيروسات وغيرها. البابونج أيضا كشراب وكبخار وغرغرة. المهم أنه لابد أن نطفئ النار، لما رانا نقوله لابد أن نطفئ النار قبل أن نرمي هذه الأمور حتى لا تحدث سمية في حالة التبخير. أيضا المكملات من استطاع ماذا بينا، لكن اللي ما قدرش لأنهم غاليين بعض الشيء، وأغلب اللي الحمد لله تعالجوا ما احتاجوهمش إلا فيتامين دي، فيتامين د 30,000 وحدة دولية إن أمكن، فيتامين K2 إن وجد، كاف 2، الزنك 225 ملغ إن وجد طبعا. أيضا فيتامين سي كومبلكس أو فيتامين جيم المركب أظن هكذا. العكبر أو البروبوليس رائع ومجرب ونصح به دكتور محمد الفايد وغيرهم. ثم التوكل على الله وعدم استشراف البلاء، وأن لا أدخل بين المرضى ثم أقول أني لن أمرض. يعني لابد أن أبذل جهدي، لكن ليس لتلك الدرجة، لدرجة الهوس والجنون، لأننا نعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا عدوى ولا طير ولا هامة ولا سفر، وفر من المجذوم فرارك من الأسد. يعني هذا الحديث يوازن لنا عدم الخوف مع عدم إقحام النفس في أمر ثم نقول أننا لا نمرض، لكن ليس لتلك الدرجة الجنونية كما قلنا. وإن قدر وابتليت رغم احترازك وبذلك للأسباب، فنحتسب على الله أن يرزقك أجر شهيد لو مت من هذا المرض، فلا ترهق نفسك بالتفكير. ثم أهم من هذا كله التوكل على الله وعدم القلق وتجنب سماع أعداد الموتى والمصابين وتناقل الأخبار التي قد تقتلك قبل أن يقتلك أي مرض نفسه. وتذكروا كلمة الله التي قالها لموسى عليه السلام، تلك الكلمة التي تحدى بها السحرة وفرعون بجبروته: لا تخف إنك أنت الأعلى. أتعلمون لماذا؟ لأن الخوف هو أقوى شيء يجعلك ضعيفا أمام كل عدو. تخار قواك عند أول الكلمة، لا تعرف مصلحتك، ضعيف لا تقوى على الحركة، لكن بمجرد أن تثق في الله فوالله أن الله سيدك أمامك الجبال دكا. لا تنصت لأحد، فإحباطك هو أول سبل مرضك حتى ولو لم تكن مريضا، وقوتك هي أقوى طريق لمواجهتك لأي صعب. وكما تعلمون أن الطاعات كالصلاة والذكر والدعاء والبكاء من خشية الله تحفز عمل الجهاز العصبي النظير الودي Parasympathetic Nervous System، وهو أحد قسمي الجهاز العصبي الذاتي. فالجهاز العصبي الذاتي يقوم بتنظيم الأعضاء الداخلية والغدد بصورة غير إرادية، ويكون الجهاز العصبي اللاودي مسؤول عن الفعاليات التي تحدث في وقت الراحة والاسترخاء، والذي يعرف ب Rest and Digest، بمعنى استرخي واهضم، أي عندما يكون الجسم في حالة راحة مثل إفراز اللعاب وعند الأكل والمتعة الأسرية وإفراز الدموع والهضم، وهو مبطئ للقلب موسع للعروق الدموية. حينها ينخفض الكورتيزول والأدرينالين، والذي هو السبب الرئيسي في كثير من أمراض العصر التي أعجزت الأطباء. إذن نتذكر: وإذا مرضت فهو يشفين. وإن استفدت من هذه النصائح فلا تنسوني وأهل بيتي من دعائكم بالصلاح والألفة وحسن الخاتمة. شاركوها مع أهلكم وأحبابكم لعل الله ينقذ بكم روحا. وتذكروا: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.